سيدي ابراهيم. وائل بجيمة. La distance ديما la distance. شا البارح ماتوا ثلاثة لهنا، تشوف مع الهبطة هذه. Moto une grande moto طاحت مع واحد Atos فوقو كمل عليه باش تعمل la distance quel que soit في جرة قدام جماعة فوق بعضها مثلا. شو السيق في بعضها ملصقة لصقة. ساهل doublage يا ولدي، سوقوا بالعقل بعد. هو طاح منا ولا طوس فوقو كمل عليه، ماتوا ثلاثة. تشوفوا يموتوا على السيق تاعنا الله يرحمهم. دودانا ولا لصقين في بعضهم؟ دودانا شوف لصقين في بعضهم، شوف شوف. روحوا سوق برك. شوف لصق فيها، لصقها لصقها، شوف شوف لصق فيها قد قد، شوف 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 كيش لصقين في بعضها، شوف شوف كيش لصقينها. هذا coup de frein الله يربح. شوف. شوف راني نفوتكم الكل كاع انا. ها روحوا سوقوا برك. وين حاب يروح هذا تاع 206؟ هذا حاب يصوتي يا صاحبي. وين حاب تروح؟ وين؟ هاي la distance تشوف كيما 5 mètres max، ça va. شوف كيفاش داير وكيفاش لاصق فيها. شوف.